السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا اخواتي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. هنعمل مع بعض النهارده البانيه الشركات. مش هيفرق عن بتاع بره بالظبط. تقولي اكني جايه من بره. يلا شوف هنعمل ايه مع بعض. اول حاجه انا معايا هنا بانيه، انا خليها في البيت. هاتي فراخ وخليها، او عايزه تجيبي بانيه جاهز تمام. انا معايا هنا كيلو بانيه. تمام. الكميه اللي انت عايزاها هاتيها. حابه تعملي نص كيلو، شوفي الكمية اللي انت عايزة تعمليها اعمليها. ومعايا هنا ليمونة وحبة ملح وحبة خل، ده اللي هننقع بيه الفراخ علشان الزفارة. فأول حاجة هنعملها هي هننقع الفراخ بتاعتنا. وبعد كده انا معايا كده نص كيلو من البطاطس، وده اختياري، عايزة تحطيه حطيه، مش عايزة ما تحطهوش، بس هيضعف معايا كمية وهيبقى حلو. ومعايا بيضة. تمام. ومعايا هنا البهارات بتاعتنا عبارة عن ايه: معلقة كمون وفلفل اسود وبابريكا وملح وسكر، ومعلقة اللي هي المرقة الفورية السايبة. تمام. وفي منها علبة، ديت علبة انا جايبة منها علبة، في منها سايبة عند العطار، ودي انا جايباها من اكازيون. ف ومعايا 7 بهارات وجنزبيل وكمون وفلفل اسود وبابريكا وتوم باودر بصل باودر وسكر وملح، من كل حاجة ايه، حاجة بسيطة كده، معلقة صغيرة. ومعايا هنا كيس كيك شيف اللي هو بتاع الكيكه ده هنحطه. ومعايا هنا نص كيلو من الفيجيتار البارد. نص كيلو برضو قد نفس كميه البطاطس، يبقى نص كيلو فيجيتار. هتعملي نص كيلو بانيه يبقى ربع كيلو فيجيتار. تمام. ده حاجه اسمها ستريبس كده من عند العطار، وده بيتباع من عند اي عطار ب20 جنيه الكيلو. والفيجيتار برضو ب20 جنيه. هتجيبي كيلو من الستريبس ده اللي بتاع البانيه، اللي هو بيديكي الشكل بتاع الشركات بالظبط. تمام. ده شكله احنا هنجيبه، ده هو ده نفس الشكل، بس هنطحنه حاجات بسيطة كده. تمام. تمام. ادي كده ركنا كده المقادير بتاعتنا. عشان هنعمل ايه بقى؟ اول حاجة هننقع الفراخ الاول، البانيه بتاعنا، وهنسلق هنسلق البطاطس بتاعتنا. تمام. قشريها كده واسلقيها. اول حاجة انا هعمل البانيه، هنقعه نص ساعة على ما اسلق البطاطس بتاعتنا. ادي قطعت الليمونة بتاعتها اهي اهي. وبعد كده احط الملح، وبعد كده احط الخل. اهم حاجه طلعوا الزفاره منها، اغسلوها حلو. دي يا جماعه انا جايبه فرختين وخليها في البيت. عايزه تجيبي البانيه جاهز تمام. حطيت حبه ميه كده عشان انقع فيه البانيه. ادي الصدور اهي بتاعتي. انا ما بجيبش ايه بانيه جاهز يا جماعه، انا بعمله في البيت. والاحسن هاتي فراخ واعملها في البيت. وبعد كده قشرت البطاطس وقطعتها حتت صغيره. وبعد كده هولع على ميه هسلق معايا البطاطس. ما تحطيش ملح في قلب البطاطس بتاعت السليق. اسلقيها بس كده بميه وبس، عشان احنا كده كده اصلا حاطين ملح وبهارات وكده كده الفيجيتار اصلا مملح، يعني فيه احنا هنحط نسبه بسيطه بس. لكن هتسلقي البطاطس من غير ملح خالص، ما تحطيش خالص ملح. هنسلقها من غير ملح. وبعد ما نسلقها بقى، انا كده اهو معايا الفيجيتار بتاعي، لقيته ناقص كده حاجات بسيطه، كملته فيجيتار برضو. تمام. انت هتعملي الكميه نص كيلو بانيه يبقى ربع كيلو من الفيجيتار اهوت. ادي نص كيلو كملت اهو. تمام. لو هتعمليه من غير بطاطس يبقى اعملي ايه، لو هتعملي الكيلو برضو بانيه من غير بطاطس، يبقى كيلو بانيه عليه برضو نص كيلو من الفيجيتار. وشيلي وشيلي البطاطس. لا هتحطيها مع بعض يبقى نفس المقادير زي ما قلت لك. بعد كده انا جبت البانيه بتاعه اهو، غسلته وصفيته. ادي اهو وزنته قدامكم كده. ادي كيلو 25 جرام. ال25 جرام دي المية اللي هي نازلة من البانيه. يبقى معايا كده كيلو بانيه اهو. بعد كده بقى هقطعها حتت صغيرة. عشان ايه؟ هفرمه في قلب الكب. عندك كبة ماشي، عندك اللي هو المضرب ده اعملي فيها. بعد كده اهو البطاطس خلاص استوت معايا. هشطفها بقى شطفة كده. واهم حاجة تبرد تماما، خليها تبرد خالص.
تمام. انا بقى على البطاطس كده ما بتبرد شويه، انا غسلتها بميه تحت الحنفيه، وبعد كده قلت اقطع الفراخ بتاعتها هي البانيه حتت صغيره خالص. انصحك افرمي البانيه الاول، وبعد كده افرمي البطاطس، بس انا حطيتهم في بعض فخدت وقت، فانت افرمي البانيه الاول وبعد كده البطاطس. انا هقطع كده البانيه معايا اهو حتت صغيره، لما تقطعي حتت صغيره تنجز معاكي في الفرم وما تبوظش ليكي الكبه. تمام. ما عندكيش اللي هي الكبه، عندك المطحنه بتاعه البهارات، اطحني حبه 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 كده لحد ما تخلصي الكميه، وان شاء الله تطلع زي ايه احلى من بتاعه بره كمان. ادي حطيت الفراخ على البانيه وسبتها تبرد تماما خالص، بردت، وبعد كده احطها في قلب الكبه كده المطحنه وهطحنهم. انتي طحني حبه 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 كده. انا حطيتهم مره واحده بس تعبوني، انا بقيت اشيل واحط واشيل واحط وايه واعمل عشان لقيت في بانيه ما اتفرمش معايا. فانت افرمي حبه بحبه كده. تمام. انا ايه اتضرب اهو، بس في ايد حتت صغيره كده. واهم حاجه لو لقيتي شغط كده زي شرايح كده الجلد كده، حاولي شيليها علشان ما تبوظش لنا البانيه. انا لقيت حتت كده لسه مفرمتش، قلت افرمها كده الاول، وبعد كده ايه اقوم جايبه الكميه اللي انا شايلاهم، وده انا هحط حبه بحبه كده افرمهم تاني علشان يبقوا كلهم يعني مفرومين زي بعض. هذا اني بقى ايدي مستمره كده في الضرب كده، اطحن كده فيها. اختياري يا جماعه، مش عايزين تحطوا بطاطس اللي هي معاها حطوها، بس صراحه هي بتضاعف معايا الكميه، وصراحه ما بتبانش الطعم خالص، بالعكس طعمها حلو قوي قوي. حابه تعمليها بفراخ بس اعملي بفراخ بس، بس هي حلوه قوي قوي كده. انا كده خلاص دنيتني اضرب فيها، وفي الوقت ده بقى حاطه البهارات بتاعتي وحاطه الفيجيتار بتاعي حبه بحبه كده. انت حابه تعمليه حامي اعملي نص بارد ونص حامي، حابه تعملي بارد كله تمام، حابه تعملي كله حامي اختياري، حطي حبه شطه. تمام. وساعات برضو ممكن تجيبي الفيجيتار يبقى حامي من عند العطار. بس انا لما عملته قبل كده حامي ما اداش النتيجه ان هو الحامي، فاضطريت حطيت شطه. بس لما تعملي كله بارد كده يبقى احسن. تمام. اختياري، فانت براحتك اعملي اللي انت عايزاه. بعد كده هدنا اضرب كده في المطحنه كده، فلقيته ايه عايز حبه ميه، حطي نص كوبايه ميه عشان الخلاط ما يبوظش منك. وكده كده الميه مش وحشه يا جماعه، الميه هتساعد معايا في الفرم ومش هيبان ومش هتبوظ، بس ما كتروش الميه، هي نص كوبايه ميه او ربع كوبايه ميه كمان. تمام. اما المطحنه مشيت معاكم بكبه ما تحطوش ميه. ادي الشغل ده اللي قلتلكوا عليه لقيته وبعدين شيلته، وادي الكميه بتاعت اهي. اعملوا كميه حلوه قوي قوي قوي. بعد كده طحنت اهو الستريبس اهو بتاعنا، طحنته كده متخلوش ناعم، خليه بس ايه مجروش شويه كده. وبعد كده انا اعمل ايه بقى، انا جهزت كده البانيه بتاعي، وادي الستريبس، وادي كمان جبت صينيه حطيت عليها كيس، وجبت التلج ده هنا يا جماعه عشان اعمل بيه البانيه. اول حاجه انا معايا نفس البهارات اللي احنا حطيناها، نحط زيها من كل حاجه معلقه صغيره، دي طعم دي الميه اللي هحط ايدي فيها عشان اعمل بيها العجينه. واحط حبه ملح كده وحبه ميه صغيرين. التلج هنا يا جماعه بيساعد البانيه يبقى حلو كده وانت بتعمليه. تمام. والتتبيله دي بتديها طعم حلو قوي قوي. انت بقى لو عندك انا حطيت حبه ملح اهو. انت لو عندك اللي هو ورق زبده حطيه على صينيه عشان تشكلي عليها، حطي. ما عندكيش حطي اكياس، انا مقطعه اكياس اللي هي اكياس اللبن وحطها على صينيه زي كده. مش هتقول لا، انت مش هتلاحي اصلا ورق زبده. وحتى لو عندك ورق زبده احسن وفريه وخليكي اعملي اللي هو اكياس اللي هي كده احسن لك. تمام. انا هحط ابل ايدي كده في الميه الساعه، وده انا اكور الكره اللي انت عايزاها، الحجم اللي انت عايزاه اعمليه. اهم حاجه ما ترفعهاش، تخنيها علشان تديكي معاكي يعني البانيه سميكه كده. ابل ايدي وبعدين اشكل بقى الشكل كده، ودن اعملها كده اسحبها لتحت كده تدي نفس الشكل بتاعت الشركات بالظبط. وبعد كده احطها في قلب ستريبس كده عشان ايه الميه دي تلزق معايا في قلب البانيه بتاعي. ما تكتروش ميه عشان ما تبصش معاكم العجينه، انت يا دوبك بتبلي وتعملي.
اهم حاجه نشفي ايدك بفوطه كده جنبك او مناديل. تمام، ما تخليش ايدك فيها ميه خالص وانت تحطي في الستريبس كده، عشان ما تهدريش ستريبس كتير، ايدك هتتبهدل والستريبس هيبوظ منك. تمام، ادي الشكل اهو، نفس بتاع الشركات بالظبط. جربيه هيعجبك اوي، نفس الطعم والله. انا اني بقى مستمر على هذا الوضع كده، هعمل كده وبسمى حاجه نشفي ايدك حلو قوي قوي. يعني كل ما تعملي نشفي ايدك، لما ترجعي للعجينه تاني اغسلي ايدك كده، يعني بليها كده، نزلي الستريبس منها في قلب الميه علشان ما تحطهاش في العجينه تبوظ الدنيا. تمام، هدني مستمره نفس بعمل بانيه كده، واسحبي نفس السحبه كده، هبل ايدي في الميه كده، الميه دي واخده الطعم، نفس الطعم التوابل بتخلي البانيه بتاعنا جميله قوي قوي. جربوها، حلوه قوي وموفره. انا كنت بشتري البانيه ده يا جماعه، ما كنتش بلاحق، انا عندي اولادي بيموتوا فيه قوي، وانا عن نفسي بحبه قوي وحلو قوي. لما عملته في البيت لقيته وفر كتير قوي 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 قوي. انا كنت بجيب الكيس، يعني الكيس يعدي 100 جنيه دلوقتي، والكيس ما يكملش كيلو، يقولك هو كيلو و20 قطعه. لا، انا عملت بكيلو بانيه 3 كيلو من البانيه. فحلو قوي، وشوف الكميه اللي انت حابه تعمليها اعمليها، جربيها. هي طلعت معايا 3 كيلو من البانيه زي ما قلت لك، يعني عملوا معايا حوالي 60 قطعه. شوفي بقى انت بقى جبت الحاجات دي كلها بكام، وهتشوفها هي الكيس دلوقتي بقى ب100 واكتر كمان، هتلاقي اغلى من كده. ده الفراخ دلوقتي طلعت ل45 و46 و47. فلما تجيبي الحاجة كده في بيتك احسن ما تشتريها. وكمان في الشركات بيحطوا ايه بقى؟ يا ريته بيحطوا فراخ، والله ده بيحطوا بطاطس ونكهة الفراخ. وكمان حتى لو كمان حملوا الفراخ ما بيحطوش بانيه كده نضيف ولا حلو زي كده، لا بالعكس، ده بيحطوا جلد والكلام ده بتاع الفراخ، ومتعرفيش مصدره ايه. فلما تعملي حاجة في البيت كده اضمن لاولادك، وحاجة نظيفة وصحية. تمام، فما بلاش تشتروا اي حاجة يا جماعة من بره، كل حاجة بتعمل وسهلة وبسيطة. انا هدني مستمرة كده لحد ما اخلص الكمية بتاعتي. تمام، بعد ما خلصت كده الكمية، ادي الكمية طلعت معايا اهو. انا حطيتهم على اكياس كده وعلى صواني زي ما قلت لكم. في الوقت ده بقى انا هعمل ايه بقى؟ انا حطيتهم على الصواني كده، اقوم مدخلاهم الفريزر. اوعي تعبيهم في الوقت ده خالص. بعد ما تحطيهم في الفريزر عبي بقى الكميه اللي انت عايزاها، بس انا ان شاء الله هوزنهم معاكم. بس انا هحطهم لحد ما يتلجوا كده، لحد ما يجمدوا، وهرجع مع بعض تاني. ادي كده حطيتهم كده على بعض، حطيتهم اكياس كده، بينهم وبين بعض كده اكياس علشان ما يلزقوش، عشان الصواني ما كفوش يخشوا الفريزر. فادي حطيتهم على بعض كده، اهم حاجه ما تلزقيش. وبعد كده ما تلجوا معايا اهو، اعرف بقى اوزن براحتي، واعرف اعبي في اكياسي. لو ما عندكيش ورق، قصدي اطباق فل زي كده، حطي في اكياس هتبقى حلو قوي، مش هتقول لا يعني. بس انا قلت اوزن معاكم كده علشان اوريكم الكيلو البانيه طلع كميه قد ايه. بعد كده بقى حاجات البانيه ده هي حلو قوي للكريب، تقليه كده جنب فراخ، جنب اي حاجه، اكيد اطفالنا بيحبوه. واي حد ما يقدرش يستغنى عنه. انا عن نفسي ما بستغناش عنه خالص، في بيتي على طول ما بيخلص بعمله على طول. مره بعمله بانيه صافي، ومره بعمله فيه بطاطس كده. ما بدنيش على حاجه مستمره، ما بخليش على وصفه مستمره، لا بغير يعني. مره بعمله بالبانيه بس، ومره بعمله بالبطاطس كده. تمام، انا كده هدني اوزن كده لحد ما ايه، ما اقول لكم كده كام. انا بقى ايه، بظبط الميزان، علشان في بانيه واحده كبيره واحده وسط كده. خلي ايدك يعني قدهم قد بعض كده وانت بتشكلي. تمام، انا بس قلت اوزن معاكم كده اعرفكم بس ايه. قلت اوزن برضو الاطباق كلها عشان احطهم في الفريزر. انا عمل معايا اهو طبق الكبير كيلو 10 جرام. تمام، بعد كده بقى هصفر الميزان على اطباق تانية برضو، وهدنا اعبي كده، بين وبين طبق احط كيس. انا اقطع اكياس كده، احط بينه وبين بعض اكياس عشان ما يلزقوش، عشان لما بدخلهم الفريزر ما اجي اطلعهم ساعة الاستخدام بقى الاقيهم لزقوا ببعض. لا، انت حطي اكياس كده مش هيلزقوا تاني. تمام، عايزه تعبيهم في اكياس عبيهم، مش هيقولوا لا يعني.
فهدني اوزن فيهم كده. ادي معايا كده يعتبر برضو نص كيلو كمان، يبقى كده كيلو ونص. هدني برضو اخلص الكمية بتاعتي. اهيت. انت لو عندك طب انا عندي صدر او وركين او وركين وصدر، او عندي فرخة كلها، اخلي الفرخة كلها واعمليها بانيه، واعمليها نفس ما احنا عملنا كده. مش صدور بس يا جماعة، عندكم وراك اعملوا وراك، عندكم صدور اعملوا صدور. مش هتقول لا لا، اعملي اي حاجة عندك اعملي. تمام، عندك صدور بس اعملي صدور بس، عندك الفرخة كلها وانا عايزة اعملها يعني اخليها كلها، اخليها او خلي الراجل بتاع الفراخ يخليها لك لو انت مش هتعرفي، وهتبقى حلوة وزي الفل. بس بعد ما تضربيها، لو فيها اي شغط فيها اي جلد قومي شايلاها، عشان ساعات الوراك بيبقى فيها زي جلد كده. تمام، مفيش حاجة هتقول لا. بعد كده هدني برضو اوزن كده واخلص. انا عملت اهو كيلو ونص، وجيت عملت نص تاني. الاطباق الصغيرة بتاخد نص كيلو، والاطباق الكبيرة بتاخد كيلو. انا مش هكتر. دي طلع الزيادة اهي، عشان ايه في نصين كده كان ناقصين كام جرام، فدي الزيادة. يبقى قطعوا معايا كده 3 كيلو من البانيه. تمام. انضف الرخامة كده عشان اوريكم. الطبق كبير كيلو، والاربع تنصاص دي 2 كيلو، يبقى كده معايا 3 كيلو. انا هقلي برضو معاكم كده دلوقتي، وهوريكم القرمشة بتاعتها، وهوريكم هي عاملة ازاي، ومن جوه جميلة قوي قوي قوي. ادي ال3 كيلو بتوع همت. انا عبيت اكياس اهي، قلت اوريكم برضو لو انت مش عندكيش اطباق. انا عبيت لك اهوت، خدت على الوش كده، وقلت اعبيهم لك عشان تشوفي برضو لو انت ما عندكيش الاطباق تحطوهم فين في قلب اكياس زي كده، مش هيقولوا لا، ويبقوا حلوين قوي. تمام. تمام. انا هقلي كده وهرجع لكم. اهي دي الكميه اللي احنا قلنا عليها، وبعد كمان ما قليت معانا اهوت، عملت لكم طبق اهو عشان تشوفوا شكله عامل ازاي. جميله جميله جميله. سامعين صوت القرمشه يا جماعه؟ سامعينها؟ جميله قوي قوي قوي. كمان سميكه من جوه ازاي، بصي حلوه ازاي. وشوط الطبقه قد ايه حلوه، وطعمها جميله قوي قوي. جربيها والله ما هتندمي، وان شاء الله عمرك ما هتجيبيها تاني من بره خالص. شوفي بقى، من كيلو بانيه عمل لي قد ايه كميه بانيه. عملوا قد ايه اللي هو البانيه الشركات، 3 كيلو، يعني 60 قطعه. شوفي بقى دول هتجيبهم بكام من بره. يلا لو عجبك بقى البانيه بتاعي بتاع الشركات، لو ما اشتركتش في القناه اشتركي وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. واهم حاجه منك كومنت كده حلو يا جميل، واحلى لايك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامه.